السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدنا محمد. حبايبي واخواتي واصحابي، النهاردة انا جاية بريفيو جديد. بس قبل الريفيو حابة اشكر الناس اللي باركت لي على تفعيل القناة. ربنا يكرمكم ويزيدكم من فضله. طبعا خير الناس انفعهم للناس. ناس كتير كان فيها خير والله، ووقفت جنبي وجنب ناس كتير. ربنا يبارك لهم يا رب ويزيدهم من فضله. نخش بقى في الفيديو بتاعنا. الفيديو بتاعنا النهارده يا جماعه، انا جبت غساله فريش بيبي اللي هي بتاعه الاطفال. طبعا هتقولوا لي يا هنا انت ما عندكيش اطفال، انا عيالي كبار في كليه وثانوي. بس زي ما بنقولوا كده سبحان الله، مكبرهم مصغرهم. يعني وهم صغيرين كنا بنحتاج دايما للغسالة الصغيرة مثلا، ناخد فيها للأطفال حاجتهم لوحديها. وكانت عندي زمان كنت بشتغل عليها، كنت اخد حاجتهم لوحديها واحنا حاجتنا في الغسالة الكبيرة. لما كبروا بقى الهم زاد شوية. طبعا اكيد كلنا عارفين وفاهمين سن الشباب ده بيبقى سن صعب قوي. بيفضل بقى نازل، غير تيشيرت، طالع غير تيشيرت، لا مؤاخذة شراب، حاجاتهم رياضيه مثلا، لبس الكوره، لبس الكونغ فو، لبس حاجه بتبقى صعبه خالص، بيبقى عايزين كل يوم غسيل غسيل غسيل. فقررت ان انا اجيب غساله بيبي بتاعه الاطفال، ان انا على الاقل ما انقعش واخد على ايديا، لا احطهم فيها وتتغسل. الغساله دي انا جبتها فريش اهي يا جماعه، فريش 4 كيلو، فريش 4 كيلو دي مفاتيحها. الغسالة دي فيها عصر، بتغسل وفيها حلة عصر هفتحها لكم من جوه. وده المؤقت بتاع التشغيل بتاعها اهي. ده الخرطوم بيشتغل، بيفضل متعلق كده طول ما الغسالة شغالة اهو. الغسالة دي ضمانها 5 سنين، ضمان الشركة بتاعتها 5 سنين، ومن المكان اللي انا جايباها منه 14 يوم. ده الغطا بتاعها بيتشال كده، بيقسم جوه اهي. ومن جوه فيها الحله دي اللي هي المفروض حله العصر اهي. دي احنا بنفكها بنركبها زي عقارب الساعه وبنفكها زي على كده، بس ما بتاخدش كتير، يعني ممكن تيشرتين 3 بس في حله العصر دي. وما بتعصرش برضو زي الغسالات التانية، لا دي بتبقى مثلا بتنزل الميه بس بتفضل الحاجه مبلوله اهي. بصوا عامله ازاي. دي كانت زياده عن الثمن العاديه 100 جنيه اهي. بصوا من جوه دي مروحتها وده الفلتر بتاعها، دي مروحتها وده الفلتر بتاعها. ده خرطوم بنحطه في الحنفيه، ده خرطومها بنحطه في الحنفيه المكان ده كده كده، احشر كده اهي واركبها، واركب الجزء ده، واركب الجزء ده في الحنفيه وتبتدي تملى مع نفسها. انا جايباها يعني اول امبارح، انا شغلتها مثلا غسلت معايا بتاع 4 5 تيشرتات وطقم كوره. هي حلوه مش وحشه. طبعا الشرابات دي 4 كيلو عامله كام يا هنا؟ عامله 650 بالعصاره، عامله 650 من غير العصاره عامله 615. دي 4، في منها 3 وفي منها 7 بقى. انا كده رجعت قفلتها تاني اهي. طبعا لسه بورقتها. انا زي ما بقول لكم يا جماعه، الغساله دي حلوه للكبار وللصغيرين، انها تبقى تحت ايدينا نقدر نلم فيها حاجات رفيسين نغسلها فيها لاستخدامنا اليومي بمعنى اصح، وما بتاخدش مكان ولا مساحه. فالصراحه ربنا يعني كمان انا كمان حوشت تمنها. كان كل ما نزنقوش نفسنا نقدر ان احنا نكون تمنها كده من مصروف البيت ونقدر نتعامل.
طبعا الاول مره يشوف القناه فضلا وليس امر تفعيل زر الجرس ليصلكم مني كل جديد. لو عجبكم الفيديو وعجبكم قناتي يا ريت تتابعوني باستمرار وما تنسونيش في اللايك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.